مرحبا متابعين. علاج بيلارجوس الذي يحتوي على مادة بيلارجينيوم سيدويديس. من مكونات هذا العلاج هو يعتبر عشبة من نبتة البيلارجينيوم سيدويديس. من استخدامات هذا العلاج الممتاز تخفيف أعراض التهاب الجهاز التنفسي العلوي اللي يشمل الرشح وألم الحلق والسعال واحتقان وسيلان الأنف. طبعا من خلال تجربتي لهذا العلاج الفعال خلال سنوات، أولا طعمه جدا طيب ومرتب وفعال جدا جدا لحالات الإنفلونزا والإصابات الجهاز التنفسي العلوي. أنصحكم به جدا للكبار والأطفال، الأطفال من عمر سنة فما فوق. صحة وعافية للجميع.